ترى مو كل انحراف مسؤول عنه الأبو، أحيانا المجتمع هو المسؤول. شلون يعني؟ يعني أرجوك إحنا نعرف أن أكو ناس غاية بالتقوى وغاية بالصلاح وأولادهم يطلعون مو زينين. ليش؟ لأن الولد ده ياخذ المجتمع منك، يعني خصوص هالأيام يصبح الأبو من الصبح يريد يطلع على كسبه، رايح يريد يدور رغيف لعياله. ها؟ الولد وين راح؟ راح للمدرسة. المدرسة منو بيها؟ المدرسة بيها أنماط من الناس، بيها مثل ما يقولون علماء الاجتماع بيها النموذج الممثل اللي يمثل المجتمع كله من شرائح المجتمع المختلفة، بيها ابن المترف البطران الذي ترنحه الخمرة، بيها ابن المنحرف، بيها ابن الطيب، بيها ابن الصالح، بيها ابن المستور، بيها ابن اللي لا فلتان. ها؟